السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعات ومتابعيات كيك، مرحبا بكم في وصفة أسبوعية جديدة مع محمد ياسين. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ودائما إن شاء الله بصحة جيدة. اليوم كنقترح عليكم وصفة خاصة لعشاق الشوكولا والنوازيت، اون غورمانديز جد لذيذة رائعة وزوينة بزاف، راها ما صعيباش والنتيجة مبهرة. إذن بلا ما نطول عليكم نبداو على بركة الله. أول حاجة غادي ندير عندي اون بات سكري صايبتها وقاديتها في لو سيركل. هاد لو سيركل ديال 20 سنتيمتر في القطر و 4.5 سنتيمتر في العلو. اون بات سكري فايت ليا صايبتها عدة مرات. غادي نخلي لكم اسفل هاد لا فيديو في لا ديسكريبسيون رابط تحضير هاد العجينة وكذلك طريقة ديال لو فونساج ديال هاد لاباط في هاد النوع من لي سيركل اللي كيكون العلو ديالو كبير. اذا هاد لاباط ملي صايبتها وقاديتها درت ليها ثقوب اون فورشات ومن بعد فونسيتها وخليتها في المجمد لمدة ساعتين من الزمن. ودابا غادي ندخلها للفران اللي خصو يكون سخون على درجة حرارة 170 لمدة 9 دقائق. في انتظار مرور هاد المدة غادي نمشيو نوجدو لو بغاوني ديالنا. اول حاجة غادي ندوب الشوكولا السوداء والزبدة ان بان ماري ولا في الميكرووند كيف ما بغيتو ونحطهم على جنب حتى يبردوا شويه. غادي ناخذ ان بول ندير فيه البيض ونزيد عليه السكر الابيض والسكر موسكوفادو. هذا النوع من السكر هو لذيذ بزاف وسورتو ان ني با رافيني وبالتالي فهو غير مضر بالصحه. الا ما توفرش عندكم تقدروا تعوضوه بلو سكر فيرجواز اللي حتى هو زوين نون رافيني حتى هو، ولا تقدروا تعوضوه الا ما توفروش عندكم هاد جوج ديال الانواع بلو سكر كاسونال. غادي نزيدو فوق لي دو سكر والبيض غادي نزيدو لا فاني وشويه ديال الملحه ونطربوا الكل بالطراب اليدوي ولا من الاحسن طراب الكهربائي حتى يتضاعف الحجم ديال هذا الخليط. غادي نبقى نطرب لمده 5 حتى ل 10 دقائق pour incorporer le maximum d'air في البيض والسكر. من بعد غادي نزيد الشوكولا السوداء والزبده اللي ذوبتهم من قبل واللي دابا راه بردوا شويه. غادي نخلط مره اخرى بالطراب اليدوي ان فوي، نخلط مزيان ومن بعد غادي نزيد الدقيق والكاكاو بطبيعه الحال نغربلوهم من قبل. غادي نعاود نحرك الكل مره اخرى مزيان بلو فوي ومن بعد ما نساليو ونحصلوا على خليط متجانس غادي نكملوا اون ماريز. راه درنا دابا كلشي، ما بقى ليا غير نزيد نوازيت مهرمش ونحرك مره اخرى بلا ماريز. غادي نمشي نجبد لو فون دو طارت ديالي من الفران. دابا راه داز 9 ديال الدقائق. غادي نخليو الفران شاعل، نكب هاد البغاوني فوق لو فون دو طارت. غادي يشد ليا واحد شويه، غادي نديرو في ان سيركل اللي صغير وحتى هو غادي نطيبو مع لا طارت وغادي ينفعني باش نديكوري لا طارت ديالي في الاخير. غادي ندخل اذا الكل الفران اللي خصو يكون سخون دائما على نفس درجه الحراره 170 لمده 18 دقيقه. ملي نخرج لا طارت ديالي من الفران نتسنى عليها حتى ترجع لحراره الغرفه ومن بعد غادي نحتفظ بها في الثلاجه لمده ساعتين حتى ل3 سوايع باش تبرد مزيان. غادي نمشي باش نوجد لا غاناش شوكولا نوازيت. غادي ناخذ كاسرونه وندير فيها الكريمه السائله ونزيد عليها العسل. لا كريم ليكيد هنا عندي 30% مينيموم ديال المواد الدسمه. غادي نزيد عليها العسل ونحطها فوق البوطه باش توصل لدرجه الغليان. من بعد على جنب غادي ناخذ الشوكولا اولي ديالي وندوبو في بان ماري ولا الميكرووند ونزيد عليه من بعد لو براليني نوازيت اللي فيه مينيموم 50% ديال النوازيت. غادي نخلط مزيان بون ماريز ومن بعد غادي نزيد لا كريم ليكيد على 3 ديال المرات. هاد لا كريم راه وصلت للغليان. غادي نزيد الثلث الاول ونحرك مزيان من الوسط بحال اللي درنا عده مرات في الوصفات باش نصايبو اون غاناش. كتبقى الطريقه هي نستمر في التحراك حتى نحصل على خليط متجانس ومن بعد غادي نضيف الثلث الثاني ديال هاد لا كريم ومن بعد الثلث الاخير دائما نحرك من الوسط حتى نحصل على اون غاناش بيان بريونت لامعه. من بعد غادي نزيد دي بشي كوب ديال الزبده
ونحرك مره اخرى مزيان اون ماغيز، ولا من الافضل تستعملوا ان ميكسور بلونجون باش نحصلوا على اون غاناش بيان ليس. غادي نحتفظ بهاد لا غاناش على جنب حتى تقصاح وتولي عندها اون تيكستور باش نقدر نبوشيها فوق لا طاق. تقدروا تدخلوها شويه للثلاجه، ولكن خصكم تحداو معها باش ما تقصاحش بزاف، خصها تبقى عندها دائما اون تيكستور دو بوشاج. اي فوالا غادي نخرج لا طاق ديالي من الثلاجه ونبدا نبوشي لا غاناش شوكولا نوازيت فوق لو براوني ديالي. نديكوري بالنوازيت مهرمش ودي بتي كوب ديال البراوني اللي سبق ليا طيبته في ان سيركل صغير، وهي لا بات اللي بقات ليا من لو براوني اللي شاطت. تقدروا ديكوريو كيف ما بغيتو هاد لا طاق. لا تارت شوكولا نوازيت راها غايه في الروعه، لذيذه بزاف، اون غورمانديز ان بور ديليس. جربوا هاد لا روسيت راه غادي تبغيوها بزاف ان شاء الله على ضمانتي. ما بقى ليا غير نتمنى لكم شهيه طيبه، تلاقاكم الاسبوع المقبل ان شاء الله في وصفه جديده. من هنا لتما تهلاو في راسكم. الا ما فهمتوش شي حاجه ولا عندكم شي سؤال مرحبا بالتعاليق ديالكم. ما تنساوش تزوروا صفحات ياسكيك على انستغرام وفيسبوك لمزيد من الصور لي فيديو وكذلك الوصفات بطبيعه الحال. وفي الاخير وكيف كنقول لكم دائما، الا قدرت انا ندير الوصفه حتى نتوما تقدروا ديروها، حتى حاجه ما صعيبه. السلام عليكم.